شوب تويوتا هلكات. الشرح اليوم من المهندس صادق الموسوي. اليوم كيفية فرمتة الحاسوب اللي هو عن طريق، اليوم الدرس كيفية فرمتة الحاسوب عن طريق الويندوز 7. طبعا مثل ما انتم شايفين، هاي من راح فرمت، طبعا هذا الخيار، طبعا هي هنا English، راح اسويها يا English يا. طبعا مثل ما انتم شايفين، اختاريت هاي English، اقول له Arabic يا. طبعا هاي هنا من لقيتها، راح انزل على الخيار هذا وادوس، ارجع ادوس next. مثل ما انتم شايفين، راح ادوس على install now. طبعا هسه قاعد يحمل، طبعا ما راح يتأخر بعض الوقت بين ما يحمل الويندوز. طبعا مثل ما انتم شايفين، طلعت لنا هاي اللي هو راح نختار نظام، لو 32 bit لو 64 bit. طبعا كل واحد وحسب ايش راح يختار. اني راح اختار اللي هو 64 bit. انا اختارت هذا 64 bit. طبعا اجي اسوي، طلعت لي هاي اللوحة، راح اجي هنا بس هذا صح، بس هنا طبعا هاي راح اجي على هاي، وهنا ادوس cancel هنا. طبعا مثل ما انتم شايفين، طلعت لنا هاي اللي هو راح نختار نظام، لو 32 bit لو 64 bit. طبعا كل واحد وحسب ايش راح يختار. اني راح اختار اللي هو 64 bit. انا اختارت هذا 64 bit. طبعا اجي اسوي next، طلعت لي هاي اللوحة، راح اجي هنا بس هذا صح، بس هنا طبعا هاي راح اجي على هاي، وهنا ادوس cancel هنا، ومن هنا نختار الخيار الثاني واللي هو طلع لنا هذا اول واحد C ونظام، ومن هنا نختار الخيار الثاني واللي هو طلع لنا هذا اول واحد C ونظام. طبعا هنا يطلع لك كلمة drive option، راح ادوس عليها. طبعا يطلع لك هذا ال partition الاول، راح اسوي له format، okay، next. من هنا اسوي له next، وجاء مثل ما انتم شايفين جاي يعيد. طبعا هاي كله قاعد يعيد، قاعد ينصب الويندوز على ال hard disk. طبعا هي الفرمتة كلها ما تطول، ربع ساعة لو نص ساعة، وننتظر إلى الساعات القليلة. هاي مثل ما انتم شايفين وصل 96، راح ننتظر لحد ما يوصل 100. طبعا خلصنا 3، راح يبدي يعد بالرابع، الخامس، خلص الخامس وبدأ يطلع لنا ويندوز installing. طبعا راح يرسل ويرجع يشتغل. انتقلنا لهاي الصفحة. طبعا هسه رجع اشتغل، رجع فصلنا على هاي الصفحة. ننتظر بعد الوقت. طبعا كملنا 4 وننتظر 5 قاعد يكمل بي. طبعا كملنا 4 وننتظر 5 قاعد يكمل بي. هاي الكتابة ننتظر بعض الوقت وسوف تكمل الحاسب بال format. طبعا مثل ما انتم شايفين، حماسة راح ترجع تشتغل من جديد. بعدين من تكمل ال format راح تطلع لكم هاي اللائحة اللي هي راح تسجل اسم ال PC، يعني اسم الحاسبة. انا راح اسميها صادق. طبعا مثل ما انتم شايفين سميت صادق، وجوا طلعنا الحقل الثاني صادق PC. راح اجي اضغط على next. سويت next، واجي هنا هم اسوي next، واجي على هاي طلعت لنا الساعة عود انتم تضغطوها. وهسه هنا يتم تسجيل الدخول الى الحاسبة. مثل ما انتم شايفين قاعد تشتغلون الحاسبة. Welcome، preparing your desktop. طبعا مثل ما انتم شايفين اشتغلت الحاسبة، ومبروك عليك. وكان انا معكم المهندس صادق الموسوي. نسيت فقرة راح اعرضكم اياها اللي هي حظ هاي النافذات. هنا اسوي صح بصح، وبعدين اجي اضغط على never و okay. مثل ما انتم شايفين ظهرت، واقدر من هنا همين ابدل الثيم الويندوز. تقبلوا تحياتي المهندس صادق الموسوي. اتمنى عجبكم الدرس، ضغطوا like، share، subscribe، تابعوا القناة.